السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا زي ما انتوا شايفين معايا كده انا طلعت على السطح بتاع البيت، وطبعا عشان خاطر اصور لكم البحر كده زي ما انتوا شايفين كده من فوق السطح. طبعا ده من فوق البيت بتاعنا كده، طلعت على السطح صورت البحر كده في عز الظهر. زي ما انتوا شايفين كده شكل البحر اهو. ايه رأيكم بقى؟ ده نهر النيل، طبعا ده من كفر الشيخ. زي ما انتوا شايفين كده جمال البحر وحلاوة البحر بقى، والهوا والريح بقى على السطح، ايه مقولكمش بقى عليه. محتاجين بس كده مفيش اطفال يطلعوا بس كده وخلاص، وفسيخ بقى وايه وتدير بقى قدام البحر، او ترابيزة وكرسيين. زي ما انتوا شايفين كده بقى شكل البحر اهو من فوق البيت. طبعا اسفة اللي اتأخرت عليكم، بس والله معلش التليفون كانت الشاشة كانت اتحرقت وكده، على ما انا صورته التليفون باظ وكده، فحبيت اصور لكم بقى البحر اهو وانزله لكم. اتمنى يا رب يعجبكم، واسفه ان انا اتاخرت على تنزيل الفيديو. وطبعا كل سنه وانتم طيبين، جت متاخر وان شاء الله تتعاد عليكم يا رب بخير، ودايما يا رب بالف خير يا رب. وشكرا للناس اللي موجوده معايا، وشكرا للناس اللي بتحبني وما تحرمش منكم ابدا يا رب. طبعا المراكب والشجر، وطبعا العيال بتلعب اهي قصاد البحر بيلعبوا كورة. طبعا ده كله من فوق البيت اهو. طبعا نهر النيل بقى ملهوش اخر بقى. انا قاعدة بصور لكم يمين وشمال وبوريكم شكله من فوق، تحفة تحفة تحفة. طبعا الصورة معبرة عن نفسها، طبعا السماء والخضرة والنهر النيل والجامع والمراكب، حاجة كده تستاهل ان انتوا تنزلوا تتفسحوا. اتمنى بس ان انتوا تيجوا، وانا والله اقوم معاكم بالواجب. وصدق من قال يا بحر الهوى، احنا عندنا البحر وعندنا الهوى. ايه رأيكم بقى في البحر ده، نهر النيل؟ اتمنى يا رب الفيديو يعجبكم، واكون عارفة ان انتوا هتخنقوني ان انا نزلت الفيديو ده متأخر. اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.